لك اموت على الايتش ورب الايتش، اويل على الايتش. السلام عليكم اخيتي. رايد؟ انا روح اطالع. اخيتي، اسالك على وحده هنا اسمها زهره تشتغل بالكافيات على الساحل. ماكو، كل لقاء ماكو. ليش انت ما تعرفها؟ عيون، ترى هي زهره حبيبتي. لو بيدي والقران كلتن احبتن. حلو، انت حبيبها، ليش انت ما دريت ايش صار؟ ليش اخيتي، شنو الصاير؟ لو انا يم رجليك بالشمس غير استاذ حسن خطب زهره. شو؟ شربوا شيبس مصروف سامي، صالح للاطفال والكبار. اشتغل شبس منصور سامي، فيها هدايا، تجمع الاحرف مال منصور تربح سياره وفي ايفونات وفي كش. يا استاذ حساني. حزاني مدير الكافيه، يلا رايحاني. سئمت الحياة، سئمت الحياة، لا أريد العيش. وزيدك من الشعر البيت، هسه حيطلعون بيك خير سوي شي. كبيرك الله دام تسوي لي الشارع. هاي فرصتي ما ولا كظومي يما، يما كظومي قوم. زهرة بنيت، الله يرحمك، الحمد لله والشكر.